Hello everyone, I'm Miss Hanin. Hope you're doing well. First of all, I'd like to thank you for watching this video. Actually, it's my honor and pleasure to meet you again via this video. Today, our video is about a marvelous application with Subtitle Edit. راح نتكلم اليوم عن البرنامج الرائع Subtitle Edit لإضافة الترجمة للأفلام ومقاطع الفيديو. مش راح أعلمكم بس كيف تضيفوا الترجمة للفيلم أو للفيديو، ولكن راح أحكي لكم تجربتي الخاصة مع هذا البرنامج الرائع. لو كنت مترجم أو فريلانسر أو حتى من هواة الترجمة فهذا الفيديو لإلك. Let's get started. بداية راح نفوت للتطبيق Subtitle Edit. راح أترك لكم رابط التحميل في صندوق الوصف. راح تظهر معانا هاي الواجهة. اوكي، هاختار الفيديو يلي بدي اضيف له الترجمة من جهاز الكمبيوتر تبعي من فيديو. open video file. تمام، هيك بيكون صار عنا الفيديو. اوكي، نزلنا الفيديو اصبح هنا موجود عنا في التطبيق. اوكي، لا راح افتح الفيديو. راح ابلش اترجم من الجملة الاولى. بفتح الفيديو. اوكي، لعند هنا بيحكي الممثل I wanna know، يعني اريد ان اعرف. تمام، تقريبا لعند هنا بزر الماوس اليمين راح اضغط ضغطة واحدة add text here، يعني اضافة نص. اوكي، راح يظهر عندي في المربع هذا انه هنا اضيف النص. هنا عند كلمة text راح اضيف الترجمة هنا. تمام، I wanna know وتعني اريد ان اعرف. تمام، لو رجعت فتحت الفيديو من الاول راح تظهر عندي الترجمة. اوكي، الآن الست بتحكي له you wanna know what، يعني تريد أن تعرف ماذا. أوكي، بلشت من عند هنا وانتهت هنا. كمان مرة بزر الماوس اليمين راح أضغط ضغطة واحدة add text here، راح أضيف النص في المربع اللي هنا. شو حكت؟ wanna know what. أوكي، تريد أن تعرف ماذا. question mark. اوكي، تمام. طيب لو انا حسيت انه الجملتين مرتبطين ببعض بضغط بزر الماوس اليمين merge to previous، يعني دمج بالسابق. اوكي، راح اضغط عليها ضغطة واحدة اصبحت عندي كلها جملة واحدة. اوكي، حنبلش نفتحها من اول وجديد لحتى نشوف الترجمة على الفيديو. تمام، اوكي. الآن الجملة الثانية نكتبها للممثلة. شوف تكتبي I wanna hang out with you. من هنا بلشت تقريبا عند رقم 12. بزر الماوس اليمين بأنصر نقطة واحدة add text here وحضيف النص هنا. تحكي I wanna hang out with you، يعني أريد أن أخرج للتنزه معك. اوكي، تمام. زي ما احنا شايفين هي الترجمة تم اضافتها للفيديو. اوكي، نكمل. we're gonna have a class. من هنا بلشت تحكي شو we're gonna have a class.
وتعني سوف نقضي وقتا ممتعا. بزر الماوس اليمين نقرة واحدة. add text here. we're gonna have a blast. يعني سوف، يعني we're gonna have fun. سوف نقضي وقتا ممتعا. اوكي، برضو هي الترجمة ظهرت على الفيديو. نكمل. اوكي، بلش من هنا يتكلم لعند هنا. It's so cold يعني الجو بارد جدا. كمان مرة بزر الماوس اليمين راح اضغط ضغطة واحدة. add text here وراح اكتب الجو بارد جدا. اوكي، كمان هي الترجمة ظهرت عنا على الفيديو. نكمل. بس بدي اشوف من وين بلشت. عند رقم 7. تمام، عند رقم 7 اسحب بزر الماوس اليسار، بعدين زر الماوس اليسار وبسحب، أضيف زر الماوس اليمين أنقر نقرة واحدة لإضافة النص. أوكي، add text here. أضيف النص هنا. كيلو أسهل dogs، هل هم قطط أم كلاب؟ أضيف النص هنا. هل هم قطط أم كلاب؟ cats or dogs والquestion mark. اوكي، طيب الآن راح أحكي لكم تجربتي الخاصة مع سبتايتل اديت. قدمت على مشروع الكلاينت كان عايز ترجمة فيديوهات للغة العربية، الفيديوهات باللغة الإنجليزية، وكان عايز يترجمها للغة العربية، ولكن في بعض المصطلحات لازم أكتبها بالإنجليش، لأنه في بعض المصطلحات يعني ما بينفع تترجم. أوكي، ما بينفع تترجم للغة العربية، فلازم أكتبها زي ما هي لأنها مصطلحات تكنولوجية. أوكي، فأصبح عندي لازم أكتب الجملة الواحدة بعربي مع إضافة المصطلحات باللغة الإنجليزية. فصراحة سألت كتير ما حدا أفادني، فاكتشفت أنا بنفسي. الآن لما بدي أجي أكتب أنا قبل أفعل هاي الخاصية في السبتايتل إيديت راح يظهر عندي الكلام بالمقلوب، يعني خليني أجرب أكتب هنا جنب الجملة هاي إنجلش، راح يظهر عندي الناحية الثانية. أوكي، أكتب cats or dogs. cats or dogs ظهر عندي الناحية الثانية على اليمين، هو المفترض إنه يظهر الناحية الشمال. الآن راح أعرفكم على هاي الخاصية كيف بدي أفعلها. بروح على إيديت. تمام، من إيديت هروح على right to left move. أوكي، right to left move، فأنقر عليها بالماوس نقرة واحدة فبصير عندي بالشكل هذا. الآن لو كتبت أنا إنجلش راح يظهر عندي بشكل طبيعي عادي cats or dogs. أوكي، هيك تمام. الآن راح أشغل الفيديو. راح أشغل الفيديو من البداية أو لاحظوا الترجمة كيف موجودة على الفيديو. أصبحت الترجمة جاهزة الآن. اوكي، الان لازم اتاكد، بدي احمل الفيلم او راح احمل الفيديو، راح اتاكد ان هنا الفورمات الصيغه تاعته SRT. اوكي، ما ننسى. راح اروح على السهم هذا سيف. اوكي، راح احفظ بالمكان يلي بدي اياه. تمام، انا راح احفظه على الديسكتوب سيف. تمام، اصبح الان عندي انا موجود على الديسكتوب بصيغة SRT اللي هي هاي. اوكي، خليني احرجه على الهاند بريك وارجع لكم بالفيديو
ولو حابين تتعرفوا على طريقة حرق الفيديو على الهاند بريك اكتبوا لي بالتعليقات وأنا مستعدة أعمل لكم فيديو بخصوص هذا الموضوع. وبهيك بكون أنا خلصت حرق للفيديو على الهاند بريك، وهذا شكله النهائي راح أفتحه قدامكم. لو حابين أعمل لكم فيديو عن استخدام الهاند بريك وحرق الفيديو على الهاند بريك اكتبوا لي في التعليقات وجاهزة إن شاء الله. بهيك بكون وصلت لنهاية الفيديو. Thanks for watching. Bye bye.